فمثلا غير الفاتحة أنا مصر يعني في خلال الدراسة كانت الباتشلر أو الماستر أن الطلاب يقرؤون الفاتحة، يقرؤون جزءا من سورة البقرة، يقرؤون آية الكرسي، يقرؤون آية النور، يقرؤون سورة الإخلاص والمعوذات. اوكي. على اي اساس بتختار هاي الصور؟ فحلمت يعني حياة مع البدو في واحات الصحراء وهكذا، يعني عشان كده أنا قلت أفكار رومانتيكية كانت. وكان عمري ساعتها حوالي 12-13 سنة. فالتصوف هو كنز للأفكار الباطنية في الإسلام. ما معنى الباطنية؟ بالضبط. بأن الصوفية كثيرا ما يقولون إنك لا تستطيع أن تفهم التصوف وأن تفهم طريقة المتصوفة إلا بالذوق، يعني إلا وأنت تسلك الطريق. يعني يجب أن تكون متصوفا حتى تستطيع أن تفهم التصوف. يا أهلا وسهلا. لقاءنا اليوم كان مع الباحث ألبريتش هوفهاينز هو بيدرس بقسم دراسات الشرق الأوسط بجامعة أوسلو، واليوم كانت حلقة مميزة جدا. يعني أنا أول مرة بتقابل مع باحث مهتم بالدراسات الإسلامية وبشكل خاص بالصوفية والتصوف. فالحديث والحوار كان ممتع جدا جدا اليوم. حكينا مع ألبريتش كيف تعرف على اللغة العربية، شلون اهتم باللغة العربية وبالعالم العربي. حكينا عن زيارته للعالم العربي، كيف كانت خبرته بمصر، وبعدين كيف تعرف على الطريقة الصوفية أو عن الصوفية بشكل عام، التصوف بشكل عام بمصر وبعدين بالسودان. حكينا عن نقطة كانت مهمة بالنسبة لي، إنه هو بيدرس طلابه بقسم دراسات الشرق الأوسط القرآن بالصف، وهذا الشيء كان شوي غريب بالنسبة لي، إنه ليش طلاب أجانب والمدرس ألماني بيدرسون القرآن. فسمعنا منه شو السبب، وحكينا بتعمق عن التصوف وعن الطريقة المجذوبية أو يعني طريقة المجذوب بالسودان، ويعني كان حوار ممتع جدا. بتمنى أنه يعجبكم، وبتمنى أنه تشاركوه مع أصدقائكم والناس اللي بتحسوا أنه مهتمين بهاي المواضيع. دعمكم كتير كتير مهم بالنسبة لنا. بتمنى أنه تشاركوا هذا الفيديو مع أصدقائكم، تشتركوا بالقناة وتدعمونا، أو كتير مهم كمان تكتبوا لنا أسئلتكم بالتعليقات ورأيكم بهاي الحلقة والحلقات الثانية. شكرا كتير، وخلينا نبلش. خلاص يا أهلا وسهلا. أهلا بك. بدي أقول اسمك، وإذا كان خطأ اللفظ بتصحح لي. ألبرت هيرمان هوفهاينز. هو بالألماني ألبريشت. أوكي. والاسم في الوسط هذا ما بستعمله، يعني إذا اسمي اللي أنا معروف به ألبريشت هوفهاينز. لكن النطق طبعا بالنسبة لغير الناطقين بالألمانية صعب. فمتعود في العالم العربي بيقولوا لي ألبريشت. أوكي. في كمان ألفاظ تانية بيقولوها هون بالنرويج بنقول صح؟ ألبريشت يعني. في عندك اسم عربي؟ ما بستعمله، لكن معنى ألبريشت هو نبيل. أوكي. و يعني من المستغرب إنه كان عندي صديق عزيز جدا في مصر واسمه نبيل أيضا. وشكله يشبه شكله بدرجة إنه في التسعينات لما جاء الإنترنت وهو بعد زمن طويل وانقطاع الاتصالات يعني اكتشفني على الإنترنت
وأرسلني رسالة إلكترونية بصورته هو. أنا لما الصورة دي يعني تدريجيا اتكونت على الشاشة استغربت من وين الشخص هذا اللي أنا ما اتذكرت اسمه، من وين له صورتي. اوكي. فأرسلت الصورة لأمي، فهي أيضا عندما الصورة تتكونت على الشاشة افتكرت أولا إنه دي صورتي أنا. ما شاء الله. واو. بس هن يعني غالبا المصريين سمر. لا المصري يعني غالبا أنا في العالم العربي أنا يعني بستعمل اسمي الحقيقي وهو ألبرشت. ألبرشت. أوكي. فندير المقابلة على الاسم هذا. تمام. هلا بدي أسألك عن شيء طريف، بس حسيته كتير مهم، يعني كتير مهم. إنه كنت عم بحكي مع حدا من طلابك وقال لي إنه أنت مصر إنه دائما بالمحاضرات تبعك تعلم الطلاب تبعك القرآن. يعني مش في كل المحاضرات، لكن أنا من رأيي إنه شخص يدرس دراسات شرقية ولغة عربية في جامعة أوسلو أو في أي جامعة من جامعات العالم لازم يتعلم شيء عن وإن شاء الله أيضا من القرآن. أوكي. لأنه طبعا القرآن هو له دور أساسي جدا جدا في العالم العربي، ليس فقط للمسلمين وللمؤمنين بالإسلام، إنما أيضا لكل العرب العائشين في العالم العربي، حتى هم نصارى أو يهوديين. هم معترفين بالدور الحضاري الأساسي لهذا الكتاب. فلازم الدارس للدراسات الشرقية يعني يكون له أو يكون وعي ومعرفة بهذا. ليش بتتوقع أنه مهم لطلاب الدراسات الشرق الأوسط إنه أو الدراسات يعني مهتمين بدراسة اللغة العربية إنه يدرسوا القرآن؟ شو بضيف لحصيلتهم العلمية؟ كما شرحت يعني إنه هذا الكتاب يعني موجود في وعي كل مواطنين العالم العربي. أوكي. والعالم الإسلامي. موجود كرمز لكلام الله، وموجود أيضا في حياتهم اليومية عبر تلاوة القرآن المسموعة وعبر المصحف الذي يقرؤونه في وسائل النقل. في كل المناسبات القرآن موجود. يعني حتى لغير الناطقين باللغة العربية له دوره. ولكن الطالب عندنا الذي يتعلم العربية عنده إمكانية لفهم بعض الآيات على الأقل. أنا شايف إنه أي شخص الذي يسافر إلى العالم العربي أو الذي يدرس العالم العربي ولا يكون له أي علم بهذا الدور هو ناقص شيء مهم. صح. يعني هذا بغض النظر عن مضمون القرآن. وأنا يعني يمكن لاحظت أن أنا لم أتكلم عن مضمونه وعن أحكام الشريعة وعن عن المضمون يعني بالضبط. لكن عن الدور الحضاري الذي يلعبه القرآن. وعندما مثلا أتعلم أتعلم سورة الفاتحة مثلا عن ظهر قلب، وحتى لو أنا ما مسلم يعني أفهم كيف أفهم جزءا بسيط حتى ولو بسيطا
من دور هذه الصورة وصور مثلها في حياة المسلمين. كتير مثير للاهتمام هذا. مثلا غير الفاتحة، أنا مصر يعني في خلال الدراسة، كانت الباتشلر أو الماستر، أن الطلاب يقرؤون الفاتحة، يقرؤون جزءا من سورة البقرة، يقرؤون آية الكرسي، يقرؤون آية النور، يقرؤون سورة الإخلاص والمعوذات. أوكي. على أي أساس بتختار هاي الصور؟ إنه هي طبعا صور قصيرة وكثيرا ما تستعمل في الصلاة، وموجودة في جدران المساجد مثلا. يعني هي من الصور المستعملة أكثر، والصور أو الآيات القصيرة نسبيا، فعلى أساس هذا هي صالحة للتدريس. أيوة، مثير للاهتمام. كنت عم بحكي مع شتيفان جوث من حلقتين أو 3، وكنت عم بسأله إنه كيف طلاب اللي عم يتعلموا اللغة العربية وعم يحاولوا يدرسوا العالم العربي بيقدروا إنه كيف بيقدروا يعني يعبروا عن نفسهم باللغة العربية أو يقدروا يدرسوا هاي المنطقة. ونحن دائما بنحس بالظلم إنه عم يتم تقديمنا بطريقة غريبة أو بطريقة منقوصة للغرب. فالارجومنت تبعه كان، وهو كتير بتوقع منطقي، إنه نظام التعليم نظام بولونيا اللي هو بس بيخلي الطالب يدرس بس 3 سنين اللغة العربية، وبهدول 3 سنين بياخد بس 80 نقطة يعني لغة عربية، وباقي الدراسات بيكون بأقسام تانية. فهذا هو السبب، هذا هو سبب رئيسي إنه غالبا خريجين دراسات الشرق الأوسط بيعتمدوا على الترجمات لحتى يدرسوا العالم العربي أو يقدموا العالم العربي للغرب. فهلأ أنت عم تقولي إنه كتير مهم بالنسبة لك إنه الطلاب كمان يتعلموا القرآن ويتعلموا كيف الثقافة العربية بيتم بناءها على هذا الأساس. وبعدين برجع أفكر إنه قديش لازم يكون الطالب عنده تحصيل علمي لحتى يقدر يحكي عن ثقافة معينة، الثقافة العربية مثلا، أو عن دولة معينة. هذا سؤال جيد كما يقولون بالإنجليزي أو الأمريكاني. It's a good question. وسؤال صراحة الجواب عليه لا نهاية له. لأن أنا بعد دراسة يعني دامت طول العمر أنا كثيرا ما أحس إنه لا، مش فاهم ولا حاجة. واو. أوكي، أقول مع سقراطس يعني أكثر ما أتعلم أكثر ما أعرف إن أنا يعني أعرف إلا قليلا. أوكي. لكن بعد هذه المقدمة أنا موافق مع زميل شتيفان إنه 3 سنين باتشلر تليها 2 سنين ماستر هي لا تكفي. فلذلك نشجع كل طلابنا للإقامة على الأقل سنة في بلد عربي، أو يعني لما يدرسوا تركيا أو فارسي يعني يروحوا لهؤلاء البلاد. خليني أرجع للقرآن. أوكي. لأنه في سؤالك سألت أنا مصر إنه طلابنا يدرسوا القرآن. أنا أدرسهم بعض
الآيات البسيطة لا أستطيع أن أعلمهم القرآن. أوكي صح. لأنه تعليم القرآن هذا يشمل تعليم المضمون النص، المضمون، الكلمات، يشمل تعليم التفسير، والتفسيرات هي كثيرة والتفاسير هي كثيرة، يشمل التلاوة، علم التلاوة، وهلم جرى. التفسير الصوفي مثلا غير تفسير الفقهاء. هو مجال واسع جدا، بحر من العلوم. بحر من العلوم، نعم. فإذا لا أستطيع أن أقول أن طلابي يتعلموا القرآن. أنا أريد منهم أن يتكونوا فكرة عما قد يرمز القرآن أو عن أهمية هذا الكتاب في حياة المسلمين. هي فكرة أولية فقط. فإن شاء الله هذه تكون خطوة أولى لتعميق اهتمامهم في هذا المجال، لا أكثر. فهذا طبعا يعني يكون نفس الشيء لو اتكلم عن التاريخ مثلا، أو لو شتيفان يعلم الأدب العربي، ما عندنا مجال للتعميق في أي شيء. صح. لكن النظام التعليمي هون والنظام التعليمي في أوروبا عامة صار هكذا، وهذا غير النظام اللي احنا يعني جيلنا احنا شتيفان وانا اتعلمنا عليه. كيف كان النظام تعلمتوا عليه؟ احنا طبعا ما كنا مربوطين بنظام 3 سنين باتشلر وسنتين ماستر. انت كطالب كان فيك تدرس يعني طول ما بدك. اوكي. وتختار من هنا وهناك. يعني انت تكلمت عن 30 نقطة او study points او credit points في اللغة و80 في مجالات أخرى. أنا لو رجعت إلى دراستي أنا في ألمانيا، أنا أخذت ضعف أو 3 أضعاف الكريدت بوينتس اللازمة عشان كان عندي اهتمام في الموضوع. هلأ الطلاب مربوطين ويعني تقريبا أقول مجبورين بحكم النظام التعليمي وبحكم النظام الاقتصادي المسيطر عليهم، مجبورين بدراسة أو بالتركيز على هذه النظام النقط أو الكريدت بوينتس، وأنهم يعني يخلصون دراساتهم في وقت يعني في أسرع وقت ممكن حتى يغذوا النظام الاقتصادي. يعني منطقي. طيب بما أنه يعني بدأنا بهذا الموضوع، إذا بدنا نفكر فيك أنت، كيف من وين إجا اهتمامك باللغة العربية؟ كيف بدأت رحلتك مع اللغة العربية والعالم العربي؟ أنا تربيت في بلدة صغيرة في ألمانيا، في جنوب ألمانيا، ولقيت الحياة فيها مملة. معلش أخذ راحتك. فحلمت بحياة ممكن تقول رومانتيكية في عالم آخر. أوكي. عالم افتراضي قبل ما يعني كان كلمة افتراضي أو virtual
تاخذ معنى أخرى اللي هي يعني هي طبعا أيام طفولتي وصغر سني كانت قبل الإنترنت. يعني العالم الافتراضي لدي كان عالم اتكون عبر القراءة. من الكتب، وأنا قرأت كتب كثيرة يعني في مجالات كثيرة، فمن الكتب اللي قرأتها كتب رحلة أو كتب لرحال أوروبيين في أفريقيا وآسيا. كنت أريد أن أصير رحالة مثلهم يعني. فحلمت يعني حياة مع البدو في واحات الصحراء وهكذا يعني. عشان كده أنا قلت أفكار رومانتيكية كانت. وكان عمري ساعتها حوالي 12-13 سنة. فطبعا فهمت إنه عشان يعني أسافر وأعيش في هذه المناطق لازم أتعلم العربي. اللغة العربية. منطقي. فبالصدفة نشر كتاب تعليم اللغة العربية لغير الناطقين بها بالألماني، وشفت الكتاب هذا في مكتبة عندنا في البلدة اللي كنت أنا عايش فيها. فقلت لأهلي أنا عايز هذا الكتاب. قديش كان عمرك؟ كان عمري 13 سنة. 13 أو 14. فقالوا لي ساعتها أنا كنت في الثانوية، فكان لازم علينا أن نختار كثالث لغة أجنبية بين الإغريقية القديمة والفرنسية. وأنا كمعظم أو كل زملائي كنت عايز أختار اللغة الفرنسية، لكن والدي أصر إنه لازم أختار الإغريقية. ليش؟ لأنه هو في المدرسة ما كان لما هو كان صغير في المدرسة ما كان عنده فرصة تعلم الإغريقي. أوكي. فكان عايز يحقق أحلامه عبر ولده. وهذا طبعا عيب في معظم الأبوين. فهو استعمل رغبتي في تعلم العربية في أن يعني يجبرني على اختيار الإغريقية بقوله يعني لما تختار الإغريقي نشتري لك الكتاب العربي. فصار هكذا. ففيما بعد أستاذي في اللغة، بالمناسبة اللغة الإغريقية صارت موضوع المفضل في الثانوية بفضل الأستاذ، لأنه أستاذ الإغريقي عندنا درسنا تقريبا فلسفة عبر حصص الإغريقي. لكن هو الأستاذ هذا المعلم هذا خبرني فيما بعد بأنه أنا في الحصص في المدرسة كان الكتاب الإغريقي عندي فوق المكتب والكتاب العربي تحت المكتب. لكن هو ظن إنه ما دام الطالب هذا يستطيع أن يتابع الحصة الإغريقية ممكن يعني هو حر فيما يعمل تحت المطبخ. أوكي. لكن العربية طبعا هي من أصعب اللغات في العالم أو أصعب اللغات الكبيرة في العالم يعني. شو سبب صعوبتها؟ أو هل هي أصعب اللغات للغربيين ولا بشكل عام يعني لكل الناس؟ صعب نقول إنه لكل الناس، لكن يعني قواعد اللغة العربية هي صعبة،
ازدواجية اللغة. إنه أي طالب يتعلم العربي لازم يتعلم لغتين، فصحى وعامية، أو أو لغتين على الأقل. وبعدين أيضا الأحرف أو النطق اللفظ. صح. صعب يعني أنا طبعا وأنا طالب صغير في الثانوية تعلمت الأحرف وتعلمت بعض الكلمات يعني بنفسي، يعني من الكتاب، من هذا الكتاب. ومن اسطوانة صوتية. يعني أنا كنت عم بتسأل إنه أنت أوكي ممكن الواحد يتعلم الكتاب بس النطق كيف؟ لازم تسمع كان حدا. الكتاب إجا باسطوانة. مع الكاسيت ولا السي دي؟ لا اسطوانة. اسطوانة. اوكي. اي سنة؟ والله الكلام ده سنة حوالي 75 او 4. اوكي، حاجة بالشكل ده. قبل الكاسيتات، قبل كل واو. لكن الفصل الثاني في الكتاب كان عن جمع الاسم. فطبعا جمع الاسم، جمع المكسر في العربي، هذا شيء يعني ما في حدا سمع عنه، ما في حدا في أوروبا سمع به. صح. فما أعرف، يعني أنا قريت إنه الكتاب ده قال في مش فاكر 40 أنواع من الكتاب من الجمع المكسر. معظمها فأنا يأست. اوكي. ايضا لما انت تتعلم مثلا انت الماني وتتعلم الانجليزي، بتعرف already نص الكلمات بالضبط، لانها هي تشبه الالماني، الكلمات الالمانيه. وحتى الفرنسيه، يعني في كلمات كثيره فرنسيه هي تشبه كلمات مستعمله في الالمانيه لانه اصلها لاتيني نفس اللغه الام. لكن العربي لا، غير، كل شيء غير، كل شيء غير. يعني كأنه لازم تحفظ، يعني من عندك قائمة، يعني في عمود في كلمات ألمانية معروفة لديك، والناحية الثانية في أعداد كده، أعداد رياضية. واو. ولا علاقة بين الاثنين خالص. صح. يعني هذه الصعوبة. لكن جمال العربي طبعا لما تكون أو بعد ما يتكون لديك مجموعة من الكلمات أو من الجذور، وفهمت نظام الوزن والجذر والوزن، تبقى العربي منطقي جدا. كنت عم بحكي مع يعقوب خيلت وعم بسأله عن اللغة العربية، عم بيقول لي اللغة العربية ممتعة لأنه مثل البازل، يعني أنت يعني هي لعبة. أنت بتاخذ الكلمة وبعدين بتلعب فيها، إنه بتحسن تشكل جملة، فمشان هيك كانت ممتعة بالنسبة له. كنا وإحنا طلاب نكون كلمات عربية جديدة، مثلا تعلمنا وزن استفعل، يعني تريد شيء، تطلب شيء. فنكون كلمة استبلس. هل تعرف معنى استبلس؟ يعني تطلب بيلس. اوكي. البيلس هو المشروب مشان ايوه. جميل. فانت بتطبق الوزن العربي على الكلمات الاجنبيه. شو في كمان امثله عجبتني هاي هو المثال يعني الأكثر اللي أنا يعني بتذكره.
طب هلا اذا لكن العرب نفسهم ايضا بيستعملوا اوزان عربيه على كلمات اجنبيه. مثلا السودانيين يقولون البنطلون والجمع بناطلين. يعني يكسروا الجمع. صح. حتى بكل نحن هلا هون في وسيله الدفع الجديده موجوده بالنرويج هي فيبس، فنحن العرب نقول فبسلي. ايوه بالضبط. يعني فيبس معي. في كلمه مثلا تسكن، يعني تسكن. ايه بتوقع هاي اللعبه موجوده بكل اللغات. بس اذا بما انك انت حكيت عن السودان، ما بعرف هي كانت هي اول دوله عربيه بتزورها؟ لا، اول دوله عربيه زرتها هي الجزائر. كيف كانت تجربتك هناك، او اول زياره كيف كانت؟ او بلا صح انا مررت بتونس في طريقي الى الجزائر. اوكي. لا، تجربتي ساعتها كان الكلام ده حوالي 81 او 80، انا ما بتذكر بالضبط. لكن تجربتي في الجزائر انه تقريبا كل الناس اللي اتعرفنا عليهم حتى لو معرفة على السريع عزمونا على بيتهم. سافرت ساعتها أنا وأخويا، وهو أصغر مني ب5 سنين، فأنا كنت مسؤول عنه. وهو لسه بالمدرسة يعني. وأنت كنت لسه صغير بالمرحلة يعني. الجامعية ولا قديش كان عمرك؟ كان عمري حوالي 20. فأنا ساعتها كنت قد درست عربي 2 أو دراسات شرقية وعربي 2. لكن ما قدرت أتكلم لغة عربية، لأنه الدراسة كانت كلها نظرية في جامعة بون. وأيضا الفرنسي تبعي مستواه يعني مش قد الإنجليزي. وبديت وأنا كنت يعني في فرنسا يعني خجلان أتكلم بالفرنسي عشان أخطأ. إنما في الجزائر ما كان عندي هذه المشكلة. فبدأت أتكلم فرنسي في الجزائر، هذا في الشمال. ثم سافرت إلى المزاب، والمزاب منطقة يسكنها بربر، يعني يتكلمون اللغة التمازيغية، لكن هم تابعين للأبادية، وعندهم يعني لغتهم التعليمية العربية، يعني عندهم كنز من الكتب بالعربية، ويتكلمون العربية الفصحى ليس كلغة إنما كلغة حضارة وتعليم. فهذه اللغة الفصحى كانت هي التي كنت أتعلمها في الجامعة في بون. فبدأت أتكلم بالعربية الفصحى مع هذه البربر المزابيين. أول تجربة لك. أول تجربة لك. تتكلم اللغة العربية مع غير العرب. أيوة. مثير للاهتمام. كيف كان شعورك لما بدأت تتواصل باللغة العربية وحسيت إنه، لأنه أنا بتذكر أنا لما أجيت على النرويج كانت اللغة الوحيدة اللي بحكيها هي اللغة العربية، ما كنت بعرف بحكي إنجليزي أو نرويجي. فكنت بحس حالي هيك يعني أحيانا مصاب بالشلل، إنه بدي أتواصل، بدي أحكي، بدي أحاول أعبر عن نفسي، وكان بالنسبة لي كتير صعب. بس بعدين لما بلشت أتعلم اللغة النرويجية والإنجليزية، بس غالبا النرويجية لأنه بالنرويج، وأتواصل مع الناس، كنت حس إنه بلشت أبواب الحرية تنفتح قدامي. كيف كان الشعور بالنسبة لك؟ هذا طبعا هذه تجربة أنا أشاركك فيك. لكن هي لم تحصل في الجزائر بعد. أوكي. لأنه مستواي ساعتها كانت
كان أضعف. يعني كأنه مستوى كتب أطفال. أوكي. أنا تقريبا سنة بعد سفري للجزائر سافرت لمصر وزرت زميلي شتيفان اللي هو زميلي وصديقي كان في المدرسة أو أقصد في الجامعة، وهذا هو الآن زميلي في الشغل في الجامعة. فقعدت معه تقريبا 7 أسابيع في مصر، ورجعت مصر في نفس السنة، وقعدت 2 سنين في مصر. وخلال هذه السنتين فعلا بدأت أتكلم مصري عادي وأحلم بالمصري، ويعني أتعامل بالمصري على كل المستويات، يعني مش بس في السوق إنما أيضا مع كل الأصدقاء، وفي يعني مناقشات علمية يعني مثير للاهتمام. هلا ذكرتني بموضوع الحلم، إنه لما بدأت أنا أحلم بالنرويجي، لما الواحد بيحلم بلغة تانية كمان، هذا يعني ثورة أو طفرة يعني بحسها بالضبط. لكن أنا طبعا كان علي أن يعني أبذل جهد لأصل لهذه المرحلة. وفي خلال السنة الأولى في مصر قطعت تقريبا كل تواصلي مع أصدقائي الغير مصريين أو الأوروبيين. مش ممكن أقول غير المصريين لأنه كنت ساكن مع طلبة سودانيين في مصر، لكن كنت أريد أن أتكلم وأنا أسمع وأتكلم لغة عربية 24 تعيش باللغة العربية. أعيش باللغة العربية. فلم أذهب إلى مناسبات مثلا في المعهد الفرنسي أو المعهد الألماني، لا، للتعمق ب عالم عربي. بالضبط. التعمق في عالم عربي يعني. بعد 2 سنين هذولا كنت فعلا أتكلم مصري عادي، مش 100% زي المصريين، لكن يمكن 80% زي المصريين. وهذا للأسف هذا المستوى راح مني فيما بعد، لأنه بعد ما رجعت إلى برلين، طبعا في برلين الجالية العربية في برلين هي أكثريتهم فلسطين، وكان عندي أصحاب من فلسطين، كان عندي صديقة من سوريا. هذا أثر علي لغويا. وفيما تقريبا 1 أو 2 سنين بعد ذلك اقترحت على الأساتذة إني أكتب رسالة خاصة بتاريخ السودان. فرحلت إلى السودان، ويعني تعلمت اللهجة السودانية. فصار لساني يتلخبط يعني. تشتت اللهجة عندك. فالآن في النرويج أنا يعني في حياتي العادية لا أتكلم على العربية، بتكلم عربي كأستاذ لغة عربية في فصل على مستوى الباتشلر أو الماجستير. ونركز أكثر على الفصحى، اللغة البسيطة. بس في دائما كل إنسان لما بيروح لأي بلد غريبة بيتعرض لمواقف ما بينساها أبدا، لأنه يعني صدمة ثقافية أو شيء صار معك ما كنت متوقعه. فبتتذكر هيك شيء، مواقف أنت تعرضت لها
لسه ببالك موجودة؟ يعني من الأشياء اللي أثرت فيا كتير في مصر إنه أنا جيت مصر. أوكي، أنا كنت زرت تونس وزرت الجزائر زيارات سريعة، يعني نوعا ما سريعة. كنت في الجزائر 6 أسابيع، لكن سياحة. إنما في مصر أنا نزلت مصر وتعمقت في الجو المصري والحضارة المصرية كل نواحي الحياة في مصر. فهذا خلاني اكتشف يعني الحقيقة المتنوعة للعالم العربي، اللي هو متنوع أكتر وعنده نواحي أكتر بكتير من العالم الانفرادي اللي أنا كونته عبر قراءتي للكتب فيما يعني من قبل. بعد ما رجعت من مصر إلى ألمانيا حلمت حلم حلمت حلم بأنه في الحلم هذا نبت زهرة من أرض صحراوي. أوكي. فأنا فهمت هذا الحلم بأنه يعني العالم الانفرادي الذي أنا كنت صورته من قبل كالصحراء. ومن خلال تجربتي في مصر نبتت أول زهرة. نبت زهرة حية وملونة. واو. مثير للاهتمام. بس هلا في سؤال هو يعني مو ضروري يكون موضوعنا، بس هلا خطر على بالي لما بتحكي. هل بما انه انت قرأت كتير عن العالم العربي قبل ما تنزل، وبعدين نزلت وشفت طبيعة الحضارة بمصر على سبيل المثال، هل تتوقع انه ادوارد سعيد بكتابه الاستشراق كان على صواب بوصف كيف يرسم العالم العربي بالغرب؟ هو كتير طويل يمكن جوابه هذا السؤال، بس بشكل عام. إدوارد سعيد هو أشار إلى لا أعرف الكلمة العربية، لكن بايس هي كلمة التحيز، يعني تحيز. أوكي. أثر بشكل مهم على تصوير الشرق، تصوير الآخر في مفهوم كثير مما كتب وصور في الغرب. لكن وصفه نوعا ما محدود للعالم أو لما كتب وصور في إنجلترا وفرنسا وأمريكا. ولا يشمل جزء على الأقل مما كتب باللغة الألمانية في بداية أو ممكن نقول في نهاية القرن
الثامن عشر وبداية القرن التاسع عشر. في ذلك الفترة كانت كان كثير من العلماء الغربيين الذين كتبوا عن الشرق كان عندهم تصوير أيضا رومانتيكي شوية. فصوروا صوروا الشرق أقصد كعالم فيه إمكانيات أكثر من الغرب. لكن مع هذا يعني كتاب إدوارد سعيد كان مهم جدا في وقته هو، ويمكن الآن مع اصطدام حضارات يعني عبر موجات الهجرة والتواصل على مستوى العالم يمكن أهميته أكثر كمان بالضبط مما هو كان عليه في أواخر السبعينات. بتذكر شتيفان قال لي إنه الاستشراق الآن أو المستشرقين الآن أكثر استشراقا من مستشرقين الذين تكلم عنهم إدوارد سعيد. بس ما بدي امشي يعني هذا الموضوع يعني ممكن واحد بيحتاج ساعات لحتى يحكي فيه. بدي احكي عن دراساتك، لانه لما بلشت يعني فتحت وعم دور انه بشو دارس انت، بشو عم تتعمق، اثار اهتمامي كتير انه عامل دراسات عن الصوفية والتصوف والصوفيين بالسودان بشكل خاص والصوفية بشكل عام. فأنا بالنسبة لي أنا من مدينة دمشق، وبدمشق في كتير صوفيين وفي الطريقة الصوفية منتشرة، ودائما بواجه صعوبة بفهمها كعربي من بيئة يمكن بحسن نقول إنه بيئة متصوفة. فلما قريت إنه أوكي أنت يعني دارس وعامل بحث عن الصوفية بشكل عام والصوفيين بالسودان، قلت أوكي كتير مهم إنه الواحد يفهم وجهة النظر هاي، أو كيف شفتها أنت للصوفية، أو كيف أصلا كيف تعرفت على الصوفية. هذا إذا بدي أسألك أول سؤال. كيف تعرفت على الصوفية؟ هذا في مصر، وأنا في مصر لاحظت طبعا إنه الطرق الصوفية لها دور مهم جدا في حياة كثير من المصريين، بالذات المصريين الذين يعني عايشين في الصعيد، الذين يأتون من الأرياف، لكن أيضا في أوساط المثقفين أو في أوساط المثقفين. يمكن المثقفون يعني يدرسون ويقرؤون جزء من كتب الصوفية ويستوهبوا بهذه الكتب، لكن هذا غير تأثير الصوفية على حياة ناس عاديين اللي هم يشاركون في مناسبات الطرق الصوفية من مواليد وحضرات أسبوعية وليالي. موالد أقصد يعني. حبيت أفهم خلفية هؤلاء الناس، وأيضا وأنا اعترفت لك إنه عندي ناحية رومانتيكية. كنت وأنا عايش في القاهرة، يعني في مدينة كبيرة،
كان عندي فضول أتعرف بحياة الريف الصعيد. فسافرت أيضا الصعيد، وسافرت إلى المناطق النوبية في أقصى جنوب مصر، يعني أسوان وكومومبو. وكان عندي أصدقاء من السودان، وزرت السودان وفهمت إنه أيضا إنه في طرق صوفية في السودان، وفي طريقة صوفية اسمها الطريقة البرهانية. عندها تأثير وعندها أتباع وحيران في مصر. و تعرفت على بعض أعضاء هذه الطريقة، وعزمونا إلى حضرة لأنه الطريقة البرهانية، وهي الطريقة أصلها سوداني، بيعملوا حضرة كل أسبوع في مسجد سيدنا الحسين في مصر. هذه الحضرة ممكن يحضروها ناس حتى ولو هم ما مسلمون. فبيعملوا يعني زاوية لغير المسلمين أو للزوار أو المهتمين داخل الجامعة. فاشتركت أنا في ذلك أحيانا يعني. فهذا كان يمكن كانت بداية اهتمامي بهذا العالم الصوفي، هذا المجال. لكن فيما بعد كنت طبعا عايز أتعمق فيه وأفهم أكثر، قررت زي ما ذكرت يعني أن أتخصص في أمور السودان وتاريخ السودان، لأنه كان عندي أصدقاء سودانيين في مصر. فكتبت لأستاذ في جامعة بيرغن في النرويج. وجامعة بيرغن ساعتها كانت معروفة بأنها مركز للدراسات السودانية خارج السودان، ومن أهم مراكز الدراسات السودانية خارج السودان. وكتبت لهذا الأستاذ اللي هو أستاذ شون وفاهي، يعني شرحت له اهتمامي، وقال لي لدي مجموعة مخطوطات من المجاذيب، وهم عائلة دينية مشهورة بالطريقة المجذوبية في الدامر بالسودان، ولا أحد يعني يشتغل عن هذه المجموعة. ممكن تكتب بحثك عنه. أوكي. فهذه كانت يعني بداية اهتمامي أو معرفتي ثم اهتمامي بالمجاذيب. أوكي، بدي أرجع لهذا الموضوع أنا بس لحتى نفهم من الأساس الصوفية. فإذا بدنا نعرف الصوفية، كيف ممكن تعرفها؟ ما هي الصوفية؟ الصوفية هي الصوفية جمع صوفي. أوكي. والصوفي هو تابع أو الصوفي هو متصوف. والسؤال ممكن نقول بالأحرى وما هو التصوف؟ ما هو التصوف؟ فالتصوف هو كنز للأفكار الباطنية في الإسلام. ما معنى الباطنية؟ بالضبط. الباطن هو غير الظاهر. الظاهر هو ما يراه العين. أوكي. أو ما قد يراه العين. الباطن هو ما
يراه العقل؟ الباطن ما هو لا يراه العين. أوكي. شرح بسيط جدا. فهذا الفرق بين الظاهر والباطن هو مهم، لأنه علماء الشريعة الإسلامية أو الفقهاء هم في غالب الأمر حكموا بما قد يراه العين. ممكن تعطيني بالظاهر مثال عن ما هو باطن والظاهر؟ مثال مثلا بحكم شرعي أو أي مثال آخر. لا أريد أن أعطيك مثال، أريد أن أشرح لك المبدأ. أوكي. الفقيه الشرعي والحاكم الشرعي هو يحكم بما قد يراه العين، يعني بالظاهر، لأن كل ما لا يراه العين هو موضوع للظن في رأي الفقيه الشرعي أو الحاكم الشرعي. ما يراه العين ممكن يتفق عليه كل من يروه. أما ما لا يراه العين قد يكون فيه اختلاف حسب المعرفة. صح. يعني بكلمات أخرى وأبسط ممكن أقول الظاهر هو العمل كما يراه الآخرون بغض النظر عن النية، عن نية العامل. والباطن هو نية العامل، نية صاحب العمل. لأنه ممكن الإنسان يعمل شيء بنية والناس تفهمه بنية أخرى. بالضبط. لو يعني نأتي إلى مثال. ممكن المسلم طبعا مطلوب منه من العبادات الخمس أنه يصلي الصلوات الخمس. أوكي، أنا بالعين ممكن أشوف فلان الفلاني يقوم فجرا يصلي ركعتين وخلاص، هو يعني قام بمفروض. لكن لا أعرف هل هو فعلا كان قلبه يصلي لله أو كان قلبه يتذكر أشياء حبيبته أو أشياء يعني عملوا البارح أو يريد أن يعملوا غدا. والمتصوف الآن يقول إنه ما دام نية المصلي غير مصلية الصلاة هي لا فائدة لها. حتى لو قام بها شكليا يعني ظاهرا. اوكي، مثل لما النبي شاف أعرابي عم يصلي صلاة غير جيدة وقال له صلي فإنك لم تصلي، وقال له إياها أكثر من مرة. ممكن كان هذا يعني يستدل فيه الصوفيين لبرهنة إنه النية أهم من العمل نفسه. نعم. فكثير من الصوفية يشرحون الصوفية بأنها الإحسان. فأنت قد سمعت عن حديث جبريل، أنا لا أتذكره حرفيا، لكن جاء رجل إلى النبي فسأله ما الإيمان
الإيمان، فشرح إنه الإيمان أن تؤمن بالله وملائكته وكتبه ورسله وإلى آخره اليوم الآخر. و اللهم صدقت. وما وسأله وما الإسلام أن تعبد الله، لا أن وهو الإسلام أن تشهد أن لا إله إلا الله محمد رسول الله، وأن تعبد الله وتصلي وتصوم، يعني العبادات الخمس، هو ده الإسلام وده هو الظاهر. ثم سأله وما الإحسان؟ ثم أن تعبد الله كأنك تراه وإن لم تكن تراه فإنه يراك. فهذه حقيقة الإحسان، وهذه حقيقة التصوف في رأي المتصوفة. أوكي، مثير للاهتمام. طيب، معناه إنه التصوف يركز على النية الخالصة، ويركز أيضا بكلمة يعني كأنك ترى حتى لو لم تره فإنه يراك. يعني إنك نفسك، إنك تكون مسؤول بمراعاة العمل الصالح. هل هذا الشيء بيعني أنه ممكن الإنسان أو المتصوف يقوم بواجباته الدينية بدون ما يظهرها؟ يعني هل أنا كصوفي بحق لي صلي بدون ما أقوم بالصلاة بشكل فيزيائي، أنه صلي بعقلي مثلا؟ في بعض الصوفية كان عندهم هذا الرأي، لكن الرأي هو أساسا يعني أو الرأي السائد عند الصوفية إنك يعني تقوم بواجباتك الشرعية الظاهرة، ولكن أيضا وإضافة إلى ذلك أن تحسنها. كويس. أوكي. الإحسان في العمل هو أهم من العمل البحت بحد ذاته. لكن في رأي معظم الصوفية هذا لا معناه أنك لا تقوم بالعمل. بالضبط. في يعني فئة من الصوفية خاصة في القرن والله أفتكر الخامس عشر أو السادس عشر، اسمهم القلندر. هم يعني تقريبا رفضوا أو نهوا أن يقوموا بالعبادات الخمس، وقاموا بأعمال محرمة، إشارة إلى أن العمل الظاهر هو له أهمية أقل من النية الباطنة. لكن هذه الفئة ليست الفئة السائدة عند الصوفية. أوكي. القلندر وين مكانهم جغرافيا؟ معظمهم في الدولة العثمانية كانوا. أوكي. طيب هلأ بما أنه فهمنا الصوفية، أنا في عندي سؤال كتير مرتبط، اللي هو أن تعبد الله وكأنك تراه وإن لم تكن تراه فإنه يراك. فهذا ظاهريا يعني الحديث بيورجينا أنه لازم ما يكون في بيني وبين رب العالمين، بيني وبين الله صلة أو شيء يوصل، يعني لازم يكون صلة مباشرة، ما يكون في ميدل مان، واسطة. يلي أنا فهمانه بالصوفية أنه هو دائما لازم يكون في واسطة بين العابد
وبين الله. ممكن يكون العارف، ممكن يكون حسب، لأنه كمان في بالصوفية مرتبات، صح؟ في العابدين والمريدين وبعدين العارفين. فهل هذا يناقض الفكر الصوفي ولا يدعمه؟ لا يناقضه، لأنه هذه المرحلة مرحلة الشيخ مرحلة متوسطة. الشيخ هو يساعدك في سلوكك في الطريق، لأنه في فكرة الصوفية الإنسان الغير متعلم، الإنسان العادي، الإنسان على طبيعته يحتاج إلى شخص يشيره إلى مرشد، يعني يشيره ويرشده إلى الطريق الصحيح أو إلى الحقيقة. فعند الصوفية هذا الشخص هو الشيخ. ما الفرق بين الشيخ والعارف؟ الشيخ قد يكون عارفا لكن يعني العارف أو كلمة عارف لا تدل على دوره الإرشادي. أوكي. الصوفية عندهم أفكار ونظريات عن ما يسمونه بالسلوك، سلوك الطريق. والسلوك الطريق له مقامات، وهذه المقامات هي مراحل في الطريق من خلالها يعني تدريجيا السالك يصل إلى حقيقة، يصل أو يتقرب من الحقيقة. عنصر مهم أو جزء مهم من هذا السلوك هو التخلي عن عالم الذين يسمونه بالنفس الأمارة بالسوء. النيات اتباع الشهوات والنيات الغير صالحة، وعن الارتباط بالنفس اللي هو الإيجو بالإنجليزي. الإيجو شو حب الذات. أوكي. أنا الحقيقة أنا مش متأكد بالمية المية من ترجمة مناسبة للإيجو والإيجوتيزم، إنه حب الذات، إن كلمة الذات هي أساسا كلمة ليس لها معنى نيجاتيف أو سيء عند الصوفية. بس هي الإيجو مرتبطة بالكرامة، يعني إنه أنت تحافظ على هي جزء من النرجسية. هي أكثر من الأنا، ممكن الأنانية أكثر من حب الذات. بالضبط. جزء من النرجسية. أوكي. يعني مش ضروري يكون نرجسية، لكن الأنانية. أوكي. يعني التركيز على أنا أريد، أنا عايز، والعالم حوالي يعني لا يهمني إلا لمصالحي أنا. أنا مركز الكون. أنا مركز.
فهذا لازم هذه الذهنية لازم الصوفي يتخلي عنها. كويس. فالشيخ هو لازم يساعده على ذلك أو في ذلك. لكن في نهاية المطاف الشيخ أيضا لازم يختفي لأنه في نهاية المطاف الشيخ أيضا متوسط وحاجز بين الذات وليس الأنا، بين الذات والحقيقة الخالصة أو الحقيقة الإلهية. فيتضح ذلك اتضح ذلك لي من خلال دراستي لكتابات الشيخ المكذوب الذي درسته الشيخ المكذوب في السوداني هذا وكتاباته والكتابات عنه. لأنه أوكي لازم أرجع يعني أتكلم شوية عن نوعين أو فصلين أو فنين في الصوفية اللي هي التصوف الذي للتحقق يعني للوصول إلى الحقيقة، والتصوف الذي للتخلق يعني لتكوين أخلاق جميلة. فبما إنه التصوف هو يعني ممكن نقول في الحضارة الإسلامية علم النفس اتكون أو الصوفية هم أصحاب علم النفس في الإسلام، أصحاب طرق لفهم ما يصل داخل النفس، يعني في الباطن داخل النفس الإنساني. فلتحسين الأخلاق، تحسين السلوك البشري، الصوفية كونوا أسلوب لتربية النفس فصار الشيخ مربي للبني آدم في تربية النفس. فهذا هو التصوف الذي للتخلق، يعني الأخلاقي، التصوف الأخلاقي. فكثيرا من الصوفية هم ركزوا أولا وأخيرا على التصوف الأخلاقي لعامة الناس، ولم يركزوا كثيرا على التصوف الذي للتحقق للمعرفة الميتافيزيقية. فالشيخ المكذوب هذا هو من ضمن هؤلاء الصوفية الذي ركزوا على التصوف للتحقق للتخلق. فكان هو اهتمامه بتوجيه المجتمع نعم اللي هو موجود فيه لأخلاق أسمى. نعم. ففي أمثلة كثيرة في تعامل الشيخ مع المجتمع، مع تلاميذه أو حيرانه كما يسمونه بالسودان. علمهم كيف كيف يتصرفوا في حياتهم اليومية
طلب منهم الانضمام إلى طريقته، يعني إلى هذه الطريقة للسلوك، بتأديتهم عهد له بأنهم يتوبوا عن حياتهم السابقة وأساليبهم السيئة السابقة، ويتوبوا فعليا يعني عمليا عن ذلك، وإلى تصرف وسلوك أخلاقي جميل حسب أحكام الشريعة الإسلامية. ففي قصص كثيرة بأنه الناس يعني أدوا العهد وبايعوا الشيخ على ذلك وغيروا سلوكهم، ولكن عندما غلبت عليهم النفس الأمارة تركوا البلد تركوا سواكن الذين كانوا ساكنين بها، وعملوا ما كانت تأمرهم النفس الأمارة خارج البلد. أيوة. ورجعوا سألهم الشيخ ماذا فعلت؟ كانوا يظنون أنه الشيخ ما بيشوفهم. كانوا يظنون أنه الشيخ ما بيشوفهم. معناه إنه الشيخ كان إنه هؤلاء الناس كانوا في مرحلة يعني متوسطة، لكن في نهاية متوسطة بحيث إنه يظنون أن الشيخ يعرف ما يحصل في البلدة، لكن لا يعرف ما يحصل خارج البلدة. لكن هو يعني نبههم وقال حتى ولو أنا ما بشوفكم الله يشوفكم. بالضبط. بدي أقرأ لك قصة أنا أنت كتبتها وبعدين بدي أسألك عنها. الله يشوفكم معنى هذا هو كان يعني ينظرهم بنفس حكي حديث جبريل لازم تتصرف، لازم تحسن عملك ونيتك كأنه يراك كأن الله يراك حتى لو ما في شخص خالص ينظر إليك. طيب القصة اللي كتبتها أنت بالرسالة تبعك بتقول طبعا هي عن شو عمل دارت بين المجذوب وأحد سكان القرية. فأنت قلت إنه أو القصة بتقول إنه كان رجلا من أهل سواكن مولعا بالنساء، ثم تابع إلى يد الشيخ وبايعه في الطريقة، فعاهد الشيخ أن لا يفعل شيئا بعد فعله الأول، فقبل عهده، ثم غلبته نفسه فخشي أن إن فعل شيئا في البلد يطلع عليه الشيخ، فسافر منه، فأصاب في سفره امرأة، يعني أنه نام مع امرأة بالسفر، ثم رجع فأتى ليسلم على الشيخ، فقال له متى قدمت يا فلان؟ فقال الآن يا سيدي. فقال له لعلك ما نكثت توبتك؟ فقال لا. فقال ألا تتكلم الصدق؟ فقال وهو كذلك. فراجعه مرارا ولم يزل على إنكاره، فقال له أو قد نسيت فعلك بالمرأة التي طلبت منك التنباك في الموضع الفلاني تحت الجبل؟ فقال لا، لم أنسى، غير أني ما كنت أظنك تعرف ما وقع لي في السفر، وقد حسبت أن معرفتك مقصورة على ما يقع في البلد، فتركته كله لأجلك، فإذا كان من أمرك ما قد رأيت فخذ الآن طريقتك مني وخلني وشأني. فضحك الشيخ من قوله. فهون عم بيقول الشيخ أنه المجذوب أنه رغم أنه هذا الشخص سافر برات البلد لحتى ينام مع امرأة خارج إطار الزوجية، قدر الشيخ المجذوب يشوفه. وهي بالصوفية بسموها الكشف، أنه كشف الله عن بصيرته وبيقدر يشوف يلي ما بيقدر يشوفه الإنسان الطبيعي. هل فعلا بيقدر شيخ الطريقة الصوفية يشوف
أشياء نحن ما بنقدر نشوفها؟ أنا كمؤرخ أنا لا أحكم على هل فعلا الشيخ يقدر يشوف ما يحصل خارج القرية. كمؤرخ وقارئ لهذه القصة اللي يهمني هو مقصود هذه القصة. ما هو المقصود منه؟ أوكي. والمقصود منه إنه الشيخ هو في مرحلة من المراحل في السلوك، مرحلة من مراحل الترقي إلى مستوى أعلى في الحياة، مستوى أقرب للحقيقة، مستوى أقرب للحياة حسب يعني أحكام ممكن أو مفروض العالم كله يعيش عليها. الشيخ في مرحلة من المراحل في هذا الطريق يشخص المراقب، الناحية الراقبة لعمل الإنسان. يشخص يعني to impersonate يعني مش التشخيص الطبي. يشخصن. اوكي. صح. مش اعتقد مثل انه ياخذ هاي شخصيه المراقب، يلبس الشخصيه. يصير هو المراقب. لكن السالك لازم يتعدى هذه المرحلة. والقصة هذه تشير إلى ذلك، يعني إنه حتى ولو الشيخ غير موجود، يعني في مرحلة من المراحل الشيخ يساعد في تلبي المطلوبات، في تلبي المطلوب، تلبية المطلوب، تلبية المطلوب. لكن من في المرحلة فيما بعد لازم السالك يعني يتصرف أو يلبي المطلوب حتى لو الشيخ مش موجود. فلذلك أنا آخر فصل في دراستي عن الشيخ المكذوب سميته فناء الشيخ. إنه في مرحلة أولية الشيخ أو السالك من المفروض أن يفني نفسه في الشيخ. الفناء في الشيخ، لأنه لا يقدر أن يفني نفسه في الحقيقة الخالصة. لازم يشوف شخص قدامه عشان ينسى نفسه الأنانية. لكن لازم يتعدى هذه المرحلة، والشيخ نفسه لازم يفنى. وانت هون تقصد بالشيخ هو الشيخ المجذوب. الشيخ المجذوب، لكن الشيخ المجذوب يرمز الشيخ عامة. لأنه هي الرمزية اللي أنا عم فكر فيها، لأنه مو كل الطرق الصوفية بتعتمد أو بتعتمد الشيخ كواحدة من المراحل اللي هن بيمروا فيها. فبأغلب الطرق الصوفية بيعتبروه هو العارف، صح؟ ولا هل هناك يعني في فرق؟
لا أظن إنه في فرق في لأنه نهاية المطاف. مم. لأنه معظم الناس يمكن لا يصلون إلى هذه المرحلة الأخيرة مم. بفناء الشيخ. مم. لكن هو رغم ذلك هو المقصود النهائي. أوكي. عندي سؤال أنا هون. الشيخ المرذوب مثل ما أنا فهمت إنه هو لا يعير انتباه لهي المراحل، ما كتير بتهمه موضوع إنه هل الشخص اللي عم يتبعه إن كان عابد ولا مريد ولا عارف، صح؟ بس لا يزال هدول الطبقات عند الصوفية بالنسبة لي غامضة، وما عم يعني صعب بالنسبة لي إني أفهم شو الشروط اللي أنا لازم أحققها لحتى أنتقل من مرحلة لمرحلة. في شيء واضح حول هذا الترتيب؟ بما أن ما درست أو أوكي، خليني أعيد نفسي. أوكي. أو أعيد كلامي. أنا ركزت في دراستي على الشيخ المكذوب وعلى طريقة الشيخ المكذوب وما والتصوف الذي للتخلق. وعندي معرفة نوعا ما عن كتب الصوفية المتحققين. لكن هذه المعرفة هي نظرية أكثر منها مبنية على دراسة عميقة. ف عشان هيك يعني مش عايز فعلا أخش في الموضوع ده بعمق. لكن أذكر فقط بأن الصوفية كثيرا ما يقولون إنك لا تستطيع أن تفهم التصوف وأن تفهم طريقة المتصوفة إلا بالذوق، يعني إلا وأنت تسلك الطريق. يجب أن تكون متصوفا حتى تستطيع أن تفهم التصوف. ويعطونا مثال السكر والشاي. يعني أنا ممكن نفرض أنك عمرك ما ذقت سكر، لا تعرف السكر هو إيه، فأنا ممكن أصف لك السكر بكلمات جميلة وشاعريا ونثرا، لكن أنت مش هتفهم ما هو السكر إلا وأنت تحطه في الشاي وتشربه. حجة مثيرة للاهتمام. يعني كتير مقنع، بحسه مقنع هذا الكلام، ولو أنه بالنسبة لي يعني لا يزال في كتير درجة عالية من الغموض. بس إذا بدنا نرجع للمجذوب، أنت نزلت على السودان وراقبت أتباع الطريقة المجذوبية؟ أنا طبعا عشت معهم. كيف كانت تجربتك؟ أقول لك إيش؟ السودانيين أطيب ناس كما يقولون. ما دام أنت ما بتخش مجال السياسة. بس يعني هل سهل نقاش الدين أو النقاش الصوفية مع أتباع الطريقة المجذوبية أو أتباع المجذوب؟ أنا ما كان عندي صعوبات في نقاشات دينية. وأتذكر إنه الشيخ البشير الله يرحمه اللي كان أنا يعني وأنا في الدامر اللي هو مركز من مراكز
الطريق المجذوبية. نزلت دائما في مضيفة الشيخ البشير. فطبعا تكلمنا كتير عن الشيخ وعن الكرامات وعن الكشف وعن الأشياء اللي أنت ما بتفهمها. فهو كان بيقول لي أوكي أنت بتسأل كتير عن هذه الأشياء، لكن أنا واعي، أنا فاهم إنك لا تؤمن بها. إنك لا تؤمن بحاجة الغيبية هذه والكشف لكن والكرامات. لكن معلش يعني أحكيها لك وإن شاء الله يوما ما حتفهم. أوكي. فكان عنده هذه الابروتش، يعني هذا الوعي. وشو كان يقول لك طيب ما انه هو عارف انه انت مش ما عندك هذا الايمان بالغيبيات؟ كيف كان يشرح لك يعني انا بالنسبه لي كمان بالنسبه لي كتير صعب اني افهم انه حدا من البشر يكون في عنده هذا الكشف عن الغيبيات، يعني كشف عن اشياء انه ممكن يشوف شو بصير ببلد تاني او بمكان تاني وهو بمكانه. فما بعرف يعني شو الطريقة اللي ممكن تقنعني إنه هذا الشيء ممكن. أنا مش دوري أن أقنعك بهذا. لا أنا بس بدي أفهم منك هو شو كان يقول الشيخ، أو كيف الصوفيين بيحاولوا يبرروا هاي المقاربة. هو الشيخ البشير هذا ما كان عايز يقنعني منطقيا. هي لأنه منطقيا صعب الاقتناع فيها، لأنه هو واعي بأنه ما دام أنا لا أذوق السكر مش حقدر أفهمه. أوكي تمام. يعني إنه قلبه مفتوح، بيته مفتوح كان طبعا وقلبه أيضا مفتوح، لكن أنت كبني آدم لازم تخط الخطوة الأولى. أوكي interesting. يعني النقاش كان جميل جدا. شكرا كتير لوجودك. شكرا على الدعوة. يعني كتير مثير للاهتمام، وفي كتير أشياء بتوقع أنه لسه نقدر نحكي فيها، بس يعني هلأ نكتفي، وبنتمنى أنه يعني نعمل لقاء تاني ونحكي باهتماماتك بالإسلام بأفريقيا وباهتماماتك بجمع المخطوطات. هذا شيء كمان كتير مثير للاهتمام نحكي فيه بلكي مرة تانية إن شاء الله. شكرا كتير. شكرا لك. شكرا كتير. الحديث كان ممتع جدا، ويمكن حلقة واحدة ما بتكفي، بس يعني بنحاول بحلقات تانية نغطي أكتر. شكرا لكم، وشكرا كتير لغدي الحاج من وراء الكاميرا. كان معكم أنا علاء سامي من بودكاست غربيين. بتمنى تساعدونا بأنه تنشروا هاي الحلقة وتشاركوها مع الناس اللي بتتوقعوا أنه ممكن تفيدون، وتقترحوا لنا بالتعليقات ضيوف ممكن نتواصل معهم، أو إذا في عندكم أسئلة ممكن نسأل الضيوف عنها. نشوفكم بالحلقة الجاية، وسلام.